تقول 300 دينار. 300 دينار شنو؟ اهلا وليد الاسد، مساك الله بالخير، مساكم بالحب. التصويت على كم اليوم نرفع الجوائز من 100 دينار الى كم؟ Double. Double 200؟ Double 200. 200 يا مايك. اربع خمسينات. والله انك كريم. وانت ترى الناس تستاهل اكثر. والناس لا يدرون ايش تكفى. قايل. مايك، مايك، عطني اكثر حق الناس، يستاهلون يا معود. 210. يا سلام عليك. كم؟ نوزع 50 50. 10 وين تروح؟ 250. 250، خلاص انا راضي، للحين راضي. والله 250. انا راضي. 250 في برنامج حزة القايلة. يا هلا. البرنامج اللي ياتيكم في حزة القيلولة. نبي نستثمر فيكم حق راس السنة يا جماعه، تعرفون. يستاهلون اهل الكويت. اي فرحهم والله. ونعطيهم خمسونة خمسونة. ما ادري والله. والله علاوات هذه مو شو اسمه، علاوة حزة القايلة أي والله. للمستمع. على فكره. مثل ما في للمواطن علاوة من ديوان الخدمة المدنية، حزة القايلة وديوان حزة القايلة يقدم 50 دينار كويتي فقط لا غير. دعم. دعم. بس هم يدعمون. اي والله. احنا ندعم بعد. احنا ندعم. اي والله. كفو والله. إي انت والله. ابوها وسمها. الله يطول بعمرك. حبيبي والله. 300 دينار. لا تندمج، بس انا اقول خلي يخف حماسك. وقفني وقفني. اي، ست خمسينات حلوين. اي والله. حلوين. إي والله. 300 دينار. كاتونا تقول انتم طيبين واحنا نستاهل. تونا بتويتر، انزين يعني تشتري يستاهل. فيهم اربع قواطي طن. يا خل شوف، العموم اللي يسمع البرنامج الحين يكتب tweet يقول اليوم بنوزع 300 دينار على mention القايله GAAYLAA. GAA. هذا ال mention مالنا. هذا ال mention يا جماعه، بس شنو، كل اسرار الفلوس اللي نقطها دائما موجودة هني. سواء رقم التليفون ولا السؤال ولا اي شيء ان كان موجود هني يا جماعه. نعم. زين. يقول بيتي بوب تقول منو حسين القروي، شنو مرشح نازل ولا شنو؟ لا، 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 يبا لا، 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 لا. يبا لا، هو صاحب مجلة صور الكويت. نعم، قاعد يصورنا الحين. نعم. يصور فضايحنا. اي، هو www.q8 بعدين شنو هذا الشرطة ايش يسمونها؟ منو هذا؟ Dash؟ Dash. لا، انت ال dash واحنا طالعين. افا عليك بعد قلبي والله. إي. هلا والله. اي، q8-photo.com. تقدرون تشوفون الموقع q8 dash شو اسمه photo.com. photo.com. حاضرين. حبتين اللي هي ريا وسكينة يقولون كبر اللقمة يا عنتر. كبر. قالوا صاروا سانتا كلوز، بابا نويل، بابا نويل. تو الناس ما شفتوا شيء. ما شفتوا شيء. الجاي اغلى. إي، بس انت خلكم ويانا، انا حالف حلف يمين. نعم. بس ما راح اقول ايش. قول شنو. اي والله. ساير العيبان يقول مساكم الله بالخير وشلون كلم باسمه. كلم باسمه، يا مرحبا. كلهم بخير ويسلمون. وليدي 100 فالين الشيس، نعم. يستاهلون. نعم. سلطان 72، نعم. أقول، 300، وصلنا 300، وصلنا 300. احسب لي اياها كم تطلع بالدولار؟ كم تطلع؟ فوق ال1000. ما شاء الله ما شاء الله ما شاء الله. قاعد اضحك. لا اله الا الله. اي والله. احنا نوزع 300 دينار 50 50. امس سمعت يا موناليزا 2011 اليوم 300 دينار، نعم. اليوم يوم العيد. اليوم. اليوم بنشق الشيس. اي نعم. غنوا إيه. ابو فصله يقول يفضل لو تصرفون جوائزكم بالدرهم. اي درهم والله يا وايد رايح دبي العيار ولا ما يبي كذي. اي اقول ماكو حجوزات. ايوه. لا الطيران مو full. شيء مال المسوي تقول tweet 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 tweet. والله ماكو. يقول لك كل شيء full. بالوطن العربي اي نعم. اكثر الكتب بيع بيع. واكثر الكتب ريع. نعم. زين؟ نعم. الطبخ والرجيم وتفسير الاحلام. هذه اكثر الكتب بالوطن العربي مبيعا. اول شيء الطبخ. إيه، أول شيء الطبخ. خير المائدة. بعدين الرجيم. بعدين الرجيم. يأنبهم الضمير. الضمير، إيه. الضمير الغذائي. وبس ما عندهم سوالف على شاي الضحى الا امس انت شحلمانه فيه وانت شحلمان فيه وشنو حلمك وشنو حلمك وتفسير الاحلام. ويتجابلون وفنيان القهوة وقاعدين. إيه، يا ايش حلمتي؟ سلام. والله عاد وشوف عاد. تعكس واقعها بالحلم.